السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا message للمغاربة اللي راهم يقولوا احنا خوا خوا. شكون قالك احنا خوا خوا؟ شكون قالك بلي انت خويا اصلا؟ تدعم لي في الصهاينة اللي راهم يقتلوا في خاوتنا في غزة، واللي راهم يقتلوا في الأطفال، وهما أعداء الله سبحانه وتعالى وأعداء الإسلام ونقضت العهود وقاتلت الأنبياء والرسل أولا قبل كل شيء. وتجي تقول لي احنا خوا خوا، وتجي تقول لي افتح الحدود. ما نفتحلكش الحدود، ما نفتحلكش الحدود. نهار كي تقطع علاقتك مع الصهاينة وثم نراجعوا الحسابات، هل نفتحوا الحدود ولا هل نرجعوا العلاقات معاكم ولا ما نرجعوش، هل ترجع بيناتنا كلمة خوا خوا ولا ما ترجعش. فهمتوا؟ لانكم خونة. الملك نتاعكم بعث الالاف تاع الجنود يقتلوا في خاوتنا في غزة، وتجي تقول لي الجزائر هي عدوتكم الاولى. كنا نمدوا لكم في الغاز بلاش، الغاز كنتوا تديو فيه بلاش وكنتوا تمدوه للصهاينة. تجي تقول لي حنا خوا خوا، ماكش خويا. نهار تقطع علاقتك مع الصهاينة ثم ارواح نقدروا نتهضروا فيها.